الو بابا فين؟ Bonjour, madame Tikrizot, espace من جهة service. الو عسلامة. عسلامة تتا، بربي انتم l'hôtel؟ إيه. عسلامة تتا، بربي اني حبيت نسألكم، عندكم انتم صالة افراح؟ عندنا ايه. باهي تتا، خاطر اني نحب نكريها صالة الافراح باش نعمل فيها عيد ميلاد، نحب نعمله اني وصحابي هكا عيد ميلاد صغير في الصالة متاعكم. اي مش مشكل، OK، عبد كبير يحكي في une location de salle و يشري صالة أو يحكي avec un adulte، انت صغيرة يعني. فهمتك، لا فهمتك. خلي امك هي اللي تكلمني. خاطر هي ماما لهي شوية توا، قلت نكلمك. اي كي تفضى اعطيني نمروها وقولي وقتاش تفضى، تو نحكي معاها انا ونعطيها les prix. ما نجمش نحكي في على prix على salle، location d'une salle اي avec un enfant. اي انتم تعملوا عيد ميلادات وكل؟ نعملوا كل شيء، عروسات، عيد ميلادات. اني خاطر هو حزيت على خاطر surprise يا تاتا، قلت على الاقل نتفاهم من وياكم، معناها انتم تجيبوا كل clown وتجيبونا لعب وماكله وكل عليكم هذا الكل حكاية. لا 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 لا، انتم ما تعملوش clown وكل؟ احنا نكريو الصاله كهو. او اني نجيب ال clown نتاعي وكل. Clown ك على روحك. ايه. ما عندكمش. باهي تاتا، ونجم انتم تعطيونا ماكله وكل ولا زيد نجيب من عندي من الدار؟ ناكلوا كل شيء راهو، نحنا déjà حتى زيزو ياكل كل شيء راهو. شكون زيزو؟ زيزو تاتا ذي باش نعملو العيد ميلاد نتاعو، هذيك علاش. زيزو ياكل كل شيء. اي تنجموا تجيبوا وتخلصوني كفاية. ما نزيد فلوس باش نعملها ما. اي بالفلوس ميمي. فهمتك. وتاتا بيبي انتم ما عندكمش. شنو اسمك انت؟ اني مريم تاتا. انتم ما عمرك يا مريم؟ اني تاتا 6 سنين راهو. يا ماما. مرحبا. عايش تاتا. بأغزلي باش نقول لك حاجة، خاطر انتم ما عندكمش كلاب ولا حاجة في l'hôtel؟ لا احنا ما نقبلوش les animaux. خاطر تاتا زيزو الجمعة اللي فاتت شعر قدموها كلب عربي قعد خايف من الكلاب، هذاك عايش اني حبيت نثبت من الحكاية هذه، خاطر هو حساس برشا. لا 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 t'inquiète، ما عندناش احنا. باهي تاتا، مالا بربي تاتا juste نحب اني برشا سلامي، خاطر هو مسكين ما ياكل كان سلامي، خاطر اللي عمل له جاير الماكلة الاخرى وكل، نحب برشا سلامي، وتو نجيب اني clown من عندي وانتم هاكا الباقي عليكم انتم، وبربي تاتا كان عندكم كلاب خبيوهم عليه، والله مسكين يقعد مسكين كيكا. ما عندناش احنا اوتيلنا ما نقبلوش، يعني في les procédures نتاعنا on accepte pas les chiens. معناها على خاطري باش تقبلوا زيزو برا. زيزو عبد ولا كلب؟ لا لا كلبي تاتا، قلت لك عمره عني. ما نقبلوش، ما نقبلوش. وعيد ميلاده. عيد ميلاده اعملوا انت. اي اني باش نعملوا نجيب زيزو معايا نعمل له خبزه جاتو مصوره. لا زيزو ما تنجمش تجيبه، mais puisque انت تحب تفرحوا، اجا انت وصحابك اعملوه. اي وصوروه له بالواحد، نصور هو راهو ذكي وهكا يعني كلب. اي caniche هو ذيك علاش. اي voilà، انت من بعد صور له الفيديو يتفرج فيه في الدار. انا خاطر كي سالتك قلت لي عامين، مش باهي تحكي على انسان وليد يعني. فهمتك. Sorry ميما، on accepte pas les chiens. انت وين تقرا يا مريم؟ نقرا في المدرسة تاتا. قد في الاولى ابتدائية؟ اي. يا اخي هو كيفهم في ال clown؟ ما هو نحن باش نعملوا جو معاه. وهو يتفرهد من غاديك. اي كهو. ما يتكلمش. لا لا ينبحوا برا، مازال يطلع في سنين خاطر توا انا باش ن propose عليك حاجة شفتها البارح في انترنت. قولي تاتا. فما واحد شنو فعلي يعني. اي هداه الكلب و iPad اسمه هذاك. لا لا iPhone. لا لا عنده تاتا، عنده iPad نتاعو. وينجم ي manipuler يعني. اي عنده compte فيسبوك؟ لا مازلت ما عملتوش، مازال صغير تاتا، نخاف عليه ما كل عمل له فيسبوك قول له يعمل لي add. باهي تاتا. بيبي انت هكا نحب الفازات هذوما. انا بنتي كيفك ما نحبش العباد، نحب هكا chien هكا يبدا راس و classe ومدخل، نحب نحب انا وياه. مالا تاتا هكا انت اعمل لي الفاتورة الكوليكيه وتو نجيب لك زيزو وتو نتفاهموا على السوم انت وماما من بعد. باهي. اي تحب تكلمني انت ولا تحب تعطيني نمروك نكلمك انا؟ تو تكلمك ماما، اني ما نخلصش خط تو ماما تخلصك. باهي تاتا مسيشه. اي bien sûr تدلل. باهي عايش تاتا العزيزة. عايشك ربي يعاونك. اي bye bye مريومه. Bye bye. Bye bye. الو بابا فين؟ Music.